الله على ريحه شحال زوينه ديال النعناع طبيعي وغزال تبارك الله، ريحته فائحه، خصوصا الحامض الاخضر. غزال تبارك الله، والصلاه على النبي. حمدناك يا ربي وشكرناك على خير بلادنا، نتمتعوا بخيورات بلادنا والحمد لله. حبابي، مرحبا بكم معايا في قناه امينه الركراكيه. اليوم ان شاء الله باذن الله عشقت نشارك معكم واحد الغريبه كتجي غزاله طبيعيه بهاد الوريقات ديال هاد النعناع هذا، وبالحامض الاخضر معصر ومحكوك. كيف ما كتعرفوني انا دائما ما كنبغيش كنحاول نتفادى المواد الكيماويه، ما كنبغيش ندير الالوان اللي متصنعه، كنبغي ندير شي حاجه اللي طبيعيه. لهذا ان شاء الله باذن الله عشقت نشارك معكم هاد الغريبه اللي هي بالطحين الكامل، بالقمح الكامل، وبالوريقات ديال النعناع، وبالحامض السيترون. هانتوما ان شاء الله باذن الله غتشوفوا معايا المقادير اللي غادي نحضر انا وياكم. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين الكامل، وانا نكمل معكم التحضيرات كلها على بركه الله. حبابي، غادي نحكك معكم هاد الزبده. عندي هنايا نص ربعه ديال الزبده، يعني 150 غرام ديال الزبده. كنخدم بهاد الزبده بونه زوينه، هاد الماركه هادي ماشي كندير لها الاشهار، غير بغيت نشارك معكم سميتو هاد البونه هادي غزاله. شي حاجه بان ليا شي حاجه. وعندي كاس ديال السنيده ديال العنبه، دائما كنعبروا كاس العنبه هكا. وهنا ما غنديرش الفاني لان كاين الحامض كيزول هذيك الرائحه بلا ما نحتاج ندير الفاني، سكر الفاني. بمناسبه الذكرى، ذكرى العيد النبوي الشريف، غادي ندير ان شاء الله باذن الله هاد الحليوه هادي خضراء، وبغيت نشاركها معكم. كتجي زوينه والرائحه الفائحه ديالها. بسم الله. عندي هنايا بيضه واحده. انا درت المقادير ديال النص، نتوما الا بغيتو ديروها كثيره ديروا ربعه الزبده، جوج كيسان الزيت، جوج كيسان السنيده، جوج البيضات. الا بغيتو تضوبلوا المقادير تكون كثيره. هكا عندي كاس ديال الزيت، هنا عندي واحد الحامضه محكوكه، حامضه حكيتها وفي نفس الوقت عصرتها، يعني داكشي اللي غتعطينا الحامضه. حامضه خديتها كبيره شويه ماشي صغيره، تقريبا قد هذه. حكيتها ناخذ القشره ديالها وعصرت الماء ديالها باش هاد الحلوه كتجي محمضه زوينه. علاش درت كاس ديال السنيده؟ باش يتعادل مع هذيك الحموضه. انا اصلا من طبعي ما تنكثرش الحلاوه، دائما تندير الحلاوه ناقصه باش دوك المكونات اللي في الحلوه كيبانوا، لان الا درنا الحلاوه كثيره كتغلب على اي مذاق عندنا وما كتجيش المذاق ديال داك الحاجه ما كيبانش. دائما حاولوا تنقصوا السكر. دابا ان شاء الله هذه قبيطه ديال النعناع طحنتها بشويه ديال الماء، ديك القبيطه اللي كتباع بدرهم، حيت منها غير الوريقات وطحنتها. حبابي، بعد ما رميت هذا النعناع بشويه بشويه حتى خلطته مزيان مع هذا الخليط ديال الزبده، قبيطه ديال النعناع غسلتها وطحنتها بواحد المعلقه تقريبا ديال الماء، غير باش تدور ليا في الطحان وصافي. درتها هنايا بسم الله، طحنتها مزيان. دابا غادي نبدا نوضع الطحين غير باش القياس، غير بشويه بشويه. دائما الطحين ما كنجيوش نخويوه كامل، كنبقاو على حسب واش كيشرب ولا ما كيشربش شاي واش هكا. كنبقى نخوي غير بشويه بشويه تناخذ القياس اللي بغيت ديال العجين.
بسم الله على بركه الله. حبابي بعد ما خليت العجينه ديالي ارتاحت دابا ان شاء الله درت هنايا واحد الطبسيل، درت فيه الكوك. هذا الكوك عندي من النوع المزيان، وعندي هاد الفيتشا ديال الزيت، هذه هي اللي كانوا كيخدموا بها الناس ديال زمان، ما كان لا مطبع ولا حتى شي حاجه. البركه عندهم في اليدين تبارك الله. غندير هذا الشكل هذا، هذا الحجم هذا بحال هكا، وغادي نديرو في الكوك. الا ما بغيتوش ديروا الكوك ما ديروش، خليوها طبيعيه. هانتوما ورضا كتجي زوينه هذا الشكل هذا ديال هاد الفيتشا. هذه غلاقه ماشي فيتشا، فيتشا هي ديال المناضه. هكا هذا الحجم هكا حتى نسير بها كامله ان شاء الله. هاد الغريبه كتجي زوينه خصوصا انها بالقمح. حنا من عشاق الطحين طبيعي الكومبلي، ولفناه بزاف ونخاله ولفناه. يعني الفرص كيبقى عندنا غير شي حاجه اللي ما لقينا كيفاش نحيدوه. هادشي اللي كاين مثلا بحال السفنج او لي كريب او شي حوايج اللي كيكونوا ضروري خاصهم الطحين الابيض. اما المسائل الاخرى كلها كنديروها تقريبا بالطحين الطحين البلدي. حنا بلديين وكنخدموا بالحوايج البلديين. سبحان الله العظيم، حتى الناس اللي كيجيو عندي والله العظيم كنصاوب غير غريبه هكا عاديه، كيجيو عندي كيقول لي بغينا ديك الحلوه اللي كلينا عندك داك المره كيف دايره، ها نوعها وها نوعها، ماشي شي حاجه اللي مكلفه ولا يقول لك لا. كيطلبوها ليا وكنصاوبها لهم. بحال مثلا كيكونوا جايين من مراكش وغادي للصويره وكيديروا معايا موعد، الوقيته اللي كيكونوا راجعين من الصويره كيلقاو الامانه ديالهم واجده. هادشي اللي بغيت نشارك معكم، وكنصاوبها ليهم وكيديوها وهما فرحانين. كيقول لك بغينا شي حاجه نقيه وفي نفس الوقت راها صحيه، اللي عندهم صران اللي عندهم معده اللي هكا. ايوا الحمد لله. حبابي انا كملت دابا الطويبه ديالي كامله. بغيت غير واحد المعلومه نوصلها لكم. دابا كندير لها هكا، كنحاول نبسطها لانها ماشي غريبه غتكون مقببه. كنخليها هابطه باش ما تجيناش من الداخل مدقسه، تجينا شويه خفيفه لانها قمح ماشي فرص. دابا غندخل الطويبه وهانتوما معايا ان شاء الله. حبابي غريبه اللي شاركت معكم بالنعناع والحامض هي هذه. طلعت غزاله تبارك الله، ما حدها كطيب وكتعطي الرائحه فائحه منها ديال النعناع والحامض. غنقسم معكم وحده باش غتشوفوها شحال هشيشه وزوينه. عرفتي رائعه رائعه. كنتمنىكم ان شاء الله تجربوها وتذوقوها. عرفتي غزاله تبارك الله في الصلاه على النبي، لان مواد طبيعيه واللون كيف ما كتعرفوه طبيعي. وهذه هي اللي حبيت نشاركها معكم باش نستافدوا جميع. مناسبه عيد مولد النبوي حضرت معكم هاد الغريبه هذه، ومن بعد ان شاء الله باقيين حويجات اخرين كل مره حاجه باش نكملوا باش نحضروا لهذه المناسبه الكبيره اللي كنفرحوا بها كاملين. مناسبه ذكرى المولد الشريف ديال سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. حبابي وهذا الشيء اللي بغيت نشارك معكم، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى حسن المشاهده وعلى اللايكات والتعليقات وكل ما كتعاملوا معايا به. كنشكركم بزاف. الله يخلي لكم صحيحتكم والله يجعلها لكم في ميزان الحسنات ان شاء الله. حبابي مع السلامه، وخليت لكم راحه صدر ربي.